مش كفاية بقى كل ما ناخد خطوة إن إحنا نبدأ نرجع ونأجل. أنا عن نفسي تعبت وقررت مع نفسي كده إن أنا هقوم على حالي، وقلت خلاص محدش ضامن عمره، وفرصة كمان داخل علينا شهر الخير والرحمة والمغفرة، نستغل النقطة دي ونغير من نفسنا للأحسن. خطتي إيه بقى؟ قبل ما أقولك على الخطة، اقعدي مع نفسك دلوقتي حالا، وقفي الفيديو واسألي نفسك السؤال ده: أنا وأنا بعيدة عن ربنا حاسة بإيه؟ وهستنى إجابتك في التعليقات. وكذلك الأمر، أنا سألت السؤال على نفسي وكانت إجابتي هي بخنقة طول الوقت ودي وعصبية، والطاقة السلبية اللي بتفضل معايا من أول اليوم لآخره. فقلت لنفسي أنا مستنية إيه تاني يجرالي طول ما أنا بعيدة عن ربنا كده؟ ولاحظت كمان إن أنا طول ما بعيدة عن ربنا وقت ما بيكونش فيه بركة. وربنا سبحانه وتعالى الذي لا يغفل ولا ينام وصفنا في القرآن وقال: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. يعني إيه ضنكا؟ نفس الكلام اللي أنا لسه قايلاه، الخنقة والضيقة، إن حياتي ما فيهاش بركة ولا وقتي، هو ده معنى ضنك. يعني ربنا هيجعل وقتك كله حزن وطاقة سلبية طول ما انت بعيدة عنه. وبعد ما سألنا نفسنا وعرفنا احنا بعاد عن ربنا ليه، ندور بقى على الحل. الحل ان احنا نتوب توبة من القلب، توبة نصوحة، ونعزم ألا نرجع إلى المعاصي تاني أبدا. وتتذلل ربنا كده وتقوله: يا رب توب عليا، يا رب أنا عبد أنا مش حاسة بنفسي وحاسة إن أنا بعيدة عنك ومش قادرة أقرب. يا رب قربني ليك، يا رب خليني لو في حاجة في إيدي وجه وقت من عباداتك، خليني اديني احساس كده ان انا اقوم. وافضلي لحة على ربنا كده وقول: يا رب كن معايا، يا رب ما تسيبنيش. يا جماعة احنا مخلوقين في الدنيا دي علشان العبادة، سيبكم بقى من التفاهات التانية دي. انا مش بقولك طول الوقت العبادة، لكن في حاجات ان انتي تعمليها اهم. واحنا طبعا زي ما قلنا هنبدأ التوبة بتاعتنا وان احنا نرجع لربنا. ودي فرصة عظيمة جدا لأي حد ان داخل عليكي شهر رمضان. استغلي شهر رمضان ده، ما تضيعيش منه دقيقة واحدة من غير ما تستغليها. وهنعرف هنستغلها في ايه دلوقتي. اول حاجة ورقة وقلم وركزي معايا، والكلام ده لنفسي قبل ما يكون ليكم. الجدول هيكون كذلك 30 يوم فرصة تغير اي حد. اكتبي كده من فوق، اعملي جدول واكتبي من فوق 30 يوم فرصة تغير اي حد. احنا عايزين نتوب صح ونتقرب من ربنا. يبقى ايه اللي يخلينا نتوب ونتقرب من ربنا؟ هي صلاتك، الصلة بينك وبين ربنا. يبقى علشان نتقرب من ربنا نحترم الكلام ده ونصلي صلاتنا على وقتها. دي اول حاجة لازم تركزي فيها، صلاتك تكون على وقتها. واوعي تكسلي، لو في اي حاجة في ايدك ووقت الصلاة جه ارميها. بصي، هي في الاول هتبقى تقيلة عليكي وهتحسي انك انت بتقولي ايه انا هبدأ من بكرة، وهتلاقي مشتتات كتيرة تشتتك عن الصلاة. لا، اوعي صلاتك تكون على وقتها. وطبعا دخل علينا رمضان زي ما قلنا، هنضيف قيام الليل وصلاة الضحى. وطبعا يا جماعة ثوابهم وقيمتهم عظيمة جدا، وابحثي وهتعرفي. وزي ما قلنا هنستغل كل دقيقة. يعني مفيش واحدة تقولي كفاية الفروض، مش لازم الضحى وقيام الليل. والله يا حبيبتي اي حاجة ربنا بيقولك اعمليها بيكون ليها خير ليكي انتي مش ليه هو. فما تضايقيش قوي في الحتة دي. نيجي لتاني حاجة بقى، وهي القرآن الكريم. مطلوب من حضرتك تختميلي ختمة واحدة للقرآن كله خلال شهر رمضان. يعني ايه؟ يعني بعد كل صلاة هتقرأي 4 صفحات. احنا الفروض بتاعتنا 5 فروض، يعني احسبوهم مع نفسك كده، هتلاقي خلال آخر اليوم انك قرأتي جزء سليم وممكن زيادة عن جزء. ومش عايزاكي تكسلي وتقولي انا هجمع ال4 صفحات دول مع ال4 صفحات وممكن اخليهم مثلا لبعد العشاء. لا والله العظيم هتكسلي. انت قرأي كل 4 صفحات بعد الفرض بتاعك. ولو معاكوا وقت وعايزة تزيدي زيدي، لان برضو عندك لسه عندك اذكار وعندك دعاء ولسه هنتكلم في الكلام ده. لكن اللي متعود يختم ختمة واتنين وتلاتة دول متعودين انه برضو من رمضان اللي فات غير اللي فات ان هم بدأوا. لكن انا دلوقتي بتكلم على لسه هيبدأوا وداخلين جديد ان هم يقرأوا القرآن. مش عايزة ازيد عليهم علشان ما يتعبوش وايه يا جماعة وما يقرأوش خالص. نيجي بقى لتالت حاجة وهي الأذكار. الأذكار أهميتها كبيرة في حياتنا. للي مش عارف، حضرتك لو مخنوقة ومتضايقة وعندك تفكير زايد، لو غيرت الحاجات دي بالأذكار هتلاحظي الهدوء
والراحة النفسية والطمأنينة خلال يومك. أنا عايزاكي طول شهر رمضان لسانك يفضل عامر بذكر الله، وهطلب من حضرتك تحطيلي ورد دلوقتي لكل ذكر. هو العدد بتاعنا هيبقى 500 لكل ذكر. اللي شايف ان هو تقيل عليه ممكن يقلله شوية، بس انا شايفة ان العدد ده كويس. وهتبقى الأذكار بتاعتنا عبارة عن ايه؟ استغفر الله، والحمد لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، واللهم صل وسلم على سيدنا محمد، والله أكبر. والأذكار برضو اللي انتي بتحبيها كلها قوليها على قد ما تقدري. خلي لسانك دايما عامر بذكر الله. وعايزة تخلي الأذكار دي تقوليها بعد ما تصلي صلاتك وتقولي ورد القرآن وبعديها تقولي الأذكار براحتك. ولو عايزة برضو طول اليوم مثلا وانت بتطبخي، بتكنسي، بتمسحي، تقولي الأذكار برضو براحتك. وانت رايحة مشوار، وانت رايحة راجعة من مشوار، أثناء ركوبك في المواصلات كده قولي الأذكار دي. طول ما انت فاضية خلي لسانك دايما عامر بذكر الله. رابع حاجة بقى وهي الدعاء. الدعاء عبادة من عبادات الله يا جماعة. ربنا بيحب العبد اللحوح، العبد الزنان اللي بيفضل يزن على الحاجة كده علشان تحصل. وانا هطلب منك انك تفضلي تزني وتلحي على ربنا علشان يحقق لك كل اللي نفسك فيه. واحنا كمان هنبقى في شهر المعجزات، يعني ربنا يستجيب ليكي ولغيرك. ادعي بقى بأي حاجة نفسك فيها. نفسي يا رب اتغير للأحسن، يا رب حسن لي حالي وحسن لي دنيتي، يا رب اهدي لي أولادي واهدي زوجي يا رب، واشفي أمي وأبي وخليهم ليا، يا رب ارزقني بيت أحلامي، يا رب ارزقني الذرية الصالحة أنا وكل مشتاق يا رب، يا رب اغنيني، يا رب ما تشمتش حد فيا. ادعي بقى كل اللي نفسك فيه وطبعا ربنا هيستجيب ليكي بإذن الله. وما تنسيش تدعي لغيرك علشان تاخدي ثواب بنية الدعاء لغير. زي ما تدعي لنفسك ادعي لغيرك علشان ربنا يستجيب ليكي. والله العظيم طول ما انتي بتدعي في الشهر ده وبتلحي على ربنا هتلاحظي في اخر الشهر ان ربنا استجيب ليكي. وعايزاك تكتبي لستة بالادعية اللي انتي نفسك ربنا يحققها لك، وشوفي بعد شهر رمضان ربنا يحقق لك ايه منها. وندخل بقى على خامس حاجة وهي الصدقات. الصدقات كتير، وفي شهر رمضان على قد ما تقدري تتصدقي اتصدقي. ده انت ممكن تتصدقي بكلمة حلوة، بابتسامة. وطبعا اوعي تنسي انك تتصدقي بمالك للمحتاجين والمساكين علشان ربنا يبارك لك في ابنك وفي جوزك وفي مالك وفي صحتك اعز مالكي. وعايزة اقول حاجة تانية، لو في حد خلال شهر رمضان انت مخصماه حاولي على قد ما تقدري انك انت اللي تكلميه علشان انت اللي تاخدي الثواب. وانا عارفة طبعا ان في ناس هتقولي ده جرحني واذاني وجا عليا. انا ما اقدرش اقولك غير حاجة واحدة، لو مش قادرة انك تصالحي الشخص ده خلال شهر رمضان ادعيله ربنا يصلح حاله، ربنا يهديه. ولكن برضه حاولي زي ما قلتلك بعد ما تعملي الحاجات اللي احنا قلنا عليكي والخطوات المطلوبة منك هيكون في عندك وقت فاضي. حضرتك بقى هتقولي ايه؟ اما اروح اقعد على السوشيال ميديا شوية، افر كده في الفيديوهات، اتفرج على اي حاجة، المهم ان انا اسلي يومي. انا ما عنديش مانع انك انتي تعملي كده، لكن الوقت اللي هيضيع في حاجات ملهاش لازمة احنا قلنا مش هنسيب دقيقة تعدي مننا غير لما نستغلها في حاجة مفيدة. فاحنا هنستغل الوقت ده برضو على السوشيال ميديا وفي حاجة مفيدة، في دروس دينية. وفي قناتين هرشحهم لكم دلوقتي، قناة الدكتورة هالة سمير وقناة الشيخ حازم شومان. دول يا جماعة قناتين جمال وفيهم دروس جميلة جدا وهتستفيدي منهم. وكمان علشان ما نضيعش وقتنا وانت بتتفرجي على الدروس دي والقنوات دي هيكون طبعا وراكي شغل البيت، فوانت بتعملي شغل البيت اتفرجي على القنوات دي. والله العظيم احنا كده هنكون خلاص رمضان ده هنحقق فيه تارجت وحاجات جميلة جدا ومش هنعدي فيه دقيقة غير لما نعمل كل حاجة فيها وهناخد ثواب. وربنا بإذن الله هيغفر لنا في شهر رمضان ده، وربنا يجعل لنا حاجة حلوة في شهر رمضان ده. وادعوا لي وادعوا لنفسكم وربنا يستجيب لينا. واخيرا اهم نقطة، انا عارفة انك انتي هتقعي وفي فروض هتعدي منك واذكار وادعية والقرآن وفيك حاجات كتيرة هتعدي منك، لكن الشاطر بقى اللي يقع ويقوم على طول. وعايزاكي تطلبي من ربنا يعينك علشان انتي لو مشيتي بدماغك
وبنفسِك وهتقولي لأ ده أنا هاقدر وهاعمل وهاسوي، والله العظيم ما هتقدري تعملي حاجة خالص طول ما أنتِ ما دعيتيش ربنا، وقولوا له يا رب أنا هابدأ معاك مرحلة جديدة، قوّيني يا رب، قوّيني يا رب على نفسي، يا رب كُن معايا، يا رب اجعل الفرصة دي تكون ليّا علشان تغفر لي في شهر المغفرة والرحمة. وكده يكون خلص الفيديو بتاعي، ما تنسوش بقى تدعوا لي دعوة حلوة كده واشتركوا في قناتي، واشوفكم في فيديو جديد في حفظ الله ورمضان كريم.